ايدي يعني دي اللي جابتني من جوه والله. رقصتك ايه؟ وانا باخد حد من عيالك؟ ايه رقصتك؟ اتاخر فين؟ وصل شويه. اتاخر فين ليه؟ هو انت بتعمل تمارين الصباح؟ ايه؟ هو انت بتعمل تمارين الصباح؟ لا. امال بتعمل ايه؟ برقص. انت كده بترقص؟ ايه دي؟ يعني مش عاجباك في ايه؟ انا مش فاهماها. هي دي ايه؟ مش انت عارفه انك تعمل كده الناس؟ اه يعني انا بس عايزه افهم ايه دي؟ يعني انا هفهمها لك. عارفه الناس اللي بتحرك وشها كده؟ اه الناس اللي بتحرك وشها كده ممكن تعملها كده. ايوه انت كده دي تمارين صباح بقى ولا انت كده لا بترقص؟ مش تمارين صباح، انا كده برقص. وايه والسعي دي عشان اعمل ايه؟ والسعي عشان اكمل الفيديو. سمحتي. لو سمحت ايه؟ سمحتي يعني اتخري. ما انا متاخره اهو. لا مش اتخري بعيد بعد اذنك شويه. ليه؟ بعيد شويه بعد اذنك. ما مش فاهمه انت عايز تعمل. بتقف بعد دقيقه معينه ولا بتفضل تستمر لاخر اليوم؟ بفضل استمر اخر اليوم. يعني بتفضل كده لحد ما تنام وانت كده بترقص؟ انا بحب الرقص ده. انت بتحب كده؟ انا بحب كده. اه يعني بصي انا عايزه افهم مضايقاكي في ايه؟ لا مش مضايقني في حاجه، انا مستغرباك، انا مش فاهمه انت بتعمل ايه. لا هو انا اديتك التليفون قلت لي هقعد مش هعمل حاجه صح؟ انت مالك في ايه؟ انت عندك مشكله معايا؟ مالك بتصغر لي ليه كده وفي ايه؟ طيب انت ووسعي وحاجات فقلت لك خد التليفون واقعد بيه. خرجت لقيتك بتعمل كده. يعني انا شغلت الفيديو دلوقتي من التليفون بتاعي ده. مش انا كان عندي تليفونات؟ اهو واحد اهو الجراب بتاعه ده، واحد الجراب بتاعه ده. فانت قلت تعمل فيديو بده. انا خدت التليفون الموف ده وقعدت اعمل بيه فيديو. تعمل بيه فيديو؟ الفيديو كده عجبك؟ بس مش عاجبني انا. ما عجبني انا. بس مش عاجبني انا. ليه يعني هو مضايقك؟ يا عم انا حر. لا انا كمان حر. ما هو ده تليفوني، ما هو الموف ده تليفوني، ما انت خدت تليفوني، انا مش عاجبني اللي انت بتعمله. لا ده تليفون انا. ده تليفوني انا. لا ده تليفوني انا، بس افهمني كده افهمني. ده تليفوني. انا فاهم بس تليفوني. وايه وسعي وانا اوسع ايه؟ مش فاهمه. مضايقاك انا في ايه وقفتي حضرتك؟ انت مش مضايقاني في حاجه. مش مضايقاني في حاجه. وانت هتعمل ايه دلوقتي؟ مش هعمل حاجه. هترقص. هترقص؟ بعد اذنك شويه. اوسع بعد اذنك شويه. تعالى هنا. انت بتقول لمامتك كده ليه؟ لا استنى بس انت. نعم في حاجه؟ لا كمل. انا حلو الفيديو صح؟ حلو. حلو بقى الرقص حلو. يا راجل والله والله حلو والله. بعدين هتفضل كده يعني؟ متأكد؟ انا براحتي. انا هي كده رقصتي وكده ده رقصي كده وكده. بعدين ده رقصي. دي رقصة ايه دي؟ دي رقصتها. دي رقصتك انت؟ متأكد؟ متأكد. يعني انت مصر عايز ترقص كده وكده؟ يا راجل والله العظيم والله العظيم عسل والله العظيم والله العظيم.